واو، انظري ما لدي. لا أرتم، إنه صغير جدا. ماذا؟ واو، أنت لطيف جدا. أين مالكك؟ مارتي تعال إلى هنا. يمكنك أن تبقى وتلعب معي. انظر. مارتي أنا هنا. مارتي، من أنت؟ أنا حورية بحر وأحب كلبك. ماذا تفعلين هنا؟ أنا أعيش في الماء. سأصنع لك منزلا في حديقتي. نعم. هيا بنا. أنا لا أستطيع المشي لأن لدي ذيل. اجلسي. لا أرتم، إنه صغير جدا. حسنا. أحتاج عربة. نعم. إنها صغيرة. الحرية كبيرة. أحتاجها كبيرة. إنها عربة كبيرة لحرية كبيرة. نعم. مرحبا. نعم، شكرا لك. هيا لنلعب. لدي ترامبولين. اجلسي. حسنا. ترامبولين. سألعب على الترامبولين. لا أستطيع أن أصعد أرتم. لحظة. عفوا. أريد أن أذهب عندك أرتم، رجاء. لحظة. مرحبا. نعم. واو، الجو حار جدا، نحتاج إلى ماء. لدي فكرة. أرتم، إنه الماء. نعم. نعم. انظري ما لدي. مرحبا. بيتك رائع جدا، ولكنه حار. لنذهب إلى بيتي أنا. بيتك؟ نحن ذاهبون لمنزلي. هاي أرتم، هذا منزلي. انظر. واو، انظري ما لدي. تعيش الحوريات والأسماك في الماء.